وقل رب زدني علما. السلام عليكم دكاترة، ازيكم اخباركم؟ دايما كنتوا بتسألوا في اول السنة لحد مثلا من الكبار او كده او لسه بقوكوا اكتب لي نصيحة بعنوان متغلطش غلطتي. يعني دايما انتوا اول السنة كنتوا عايزين النصايح اللي هو متغلطش غلطات عملناها ومش عايزين تغلطوا فيها، بس محدش دلوقتي بيقول كده. ليه؟ لانه خلاص احنا اتوشكنا وكده ومعادش في دماغنا بقى، خلاص احنا ماشيين وكده خلاص. لا، دلوقتي الفترة اللي هي في آخر السنة دي فترة مهمة جدا، وفترة يعني انت لازم تكون فيها كيرفول على قد ما تقدر، لأن الغلطات ساعتها مفيش وقت وصعب إنها تتلم أو صعب إنها يتم تداركها قبل ما تخش الامتحانات. فأنا هكلمكم النهاردة عن 3 غلطات أنا عشتهم مع صديقة ليا، هي عملتهم وللأسف يعني كانوا سبب. يعني طبعا كل حاجة بتبقى مكتوبة وكل حاجة ربنا بيقدرها، بس ربنا بيسبب الأسباب. يعني أنا شايفة بعد الموضوع ما خلص وقعدت أحلل مع نفسي كده، احنا كنا بنذاكر مع بعض، بنجيب نفس الكتب، بنروح عند نفس المدرسين، تقريبا نفس عدد الساعات وتقريبا نفس التكنيك، لأني برضو كنت بقول لها وهي بتقولي فدماغنا واحدة. بس في حاجات هي عملتها في الآخر أنا كنت شاهدة عليها والشهادة اللي أنا نصحتها، بس يعني هي إيه، كانت شايفة إن اللي بتعمله ده أفضل. فقعدت مع نفسي ولقيت إن الأسباب دي ممكن تكون هي السبب ورا الموضوع ده، فجاية أنصحكم وأنبهكم في نفس الوقت. إيه اللي حصل بقى؟ ملك جت في آخر فترة كانت مشتتة. مشتتة ليه؟ لأن الكيمياء كانت عندها بايظة، فالموضوع ده كان رابكها. وهي كانت مع مدرس أول السنة ما كانش حلو وما كانتش بتستفيد منه، بس فضلت معاه جاست انه كاريزما. كاريزما العيال كلها رايحين له وهو ده المدرس الطب عندنا وتمام. يعني حتى لو ما كانش شرح حلو فالعيب مننا مش منه. فضلت معاه والكيمياء كانت واقعه منها في الاخر. عملت ايه؟ وانا برضو كانت الكيمياء اجزاء واقعه، واكيد انتوا سمعتوا الفيديوهات اللي قبل كده وعرفتوا ان كانت الكيمياء ما كانتش احسن حاجه برضو. اتفقنا انا وهي نلم الكيمياء. هي عملت ايه؟ هي نزلت برايفت، راحت لمدرس، نزلت معاه برايفت وراحت كمان لمدرس، يعني راحت عند مدرسين غير المدرس التالت هي ما سابتوش. فده اول حاجه انا عايزاكم تبعدوا عنها، ابعدوا عن التشتيت. هي عملت ايه؟ سمعت كلام زميلتنا دي وكلام زميلتنا دي وكلام زميلتنا دي، ان المدرس ده والله ده عامل افكار تجنن، المدرس ده عامل شروحات تجنن، المدرس ده عامل مكثف. يعني راحت وزعت جهدها على كذا حاجة وكذا حتة يعني. وانتوا عارفين يعني لما الجهد بيتوزع بيقل، يعني مش محتاجة يعني. ف اللي حصل ان الكيمياء ما اتلمتش برضه وضيعنا وقتنا على النقيض. انا الكيمياء باظت معايا، انتوا عارفين انا عملت ايه، قعدت قفلت على نفسي والقصه بقى اللي انتوا عارفينها، مش مفيش داعي ايه نرغي كتير. ف يعني اول نصيحه عايزه انصحها لكم، حاول تفوكس على قد ما تقدر في الفتره دي. الفتره دي عايزه تركيز جامد ومش عايزه توزيع جهد ولا تشتيت تشتت نفسك. حتى الناس اللي بتقولي اذاكر من معرفش مذكره المستر الجديده ولا من الكتاب طول السنه، لحد النقطة دي انت تذاكر من الكتاب اللي كنت بتذاكر منه طول السنة. ليه؟ عينك متعودة على حاجة، ما تغيرش المود، ما تغيرش اي حاجة كنت فيها. سيب الحاجة على وضعها وركز وكثف جهدك في الحتة اللي احنا عايزينها. مش والله المدرس ده عامل شرح معرفش 1000 سؤال نروح له، طب ده المدرس ده مكسر الباب التالت يلا نروح له. طب يعني لا، التشتيت ده غلط. حاول تكثف جهدك في النقطة اللي احنا عايزينها، في نقطة الضعف. انا عندي الباب التالت بايظ، حلو، في مدرس شارح الباب التالت ومكثف الموضوع فيه وعامل اسئله وكده، تمام اشوفه. مش بقى والله بقى وانا بشوفه ده مدرس نزل الباب الرابع اما اروح اشوفه. لا، بلاش نوزع الجهد ونحاول ايه، نضيق الدايره اللي احنا شغالين فيها على قد ما نقدر. دي كانت اول حاجه. تاني حاجه، وهي يعني ترتب عليها تالت حاجه كمان، النوم. في آخر فترة هي ما كانتش بتنام قوي، يعني كانت بتحاول تطبق تاني يوم عشان تلحق تلم أو تلحق تظبط الدنيا يعني. فالموضوع ده أنا قلت لكم إنه غلط. يعني إن أنا أفضل مطبق يومين ورا بعض ومعتمد على القهوة والكافيين وكل ده، ده غلط جدا. فأنا في ثانوية عامة رحت للدكتور، انتوا عارفين ان السنة دي بيكثر فيها زيارات الدكاترة يعني. قال لي اوعي تذاكري تحت تأثير منبه. وفعلا انا كنت بعمل كده الاول وبطلت. انت متعود انك تطبق وتذاكر على تأثير القهوة او كده، ده هيبقى غلط جدا. انت مش هتستفيد باللي انت بتذاكره. لو ذاكرت 10 صفح مش هيثبت منهم غير 3، لانك ببساطة عايز جهازك العصبي ومخك
وكل الحواس اللي فيك تبقى شغالة perfectly عشان تقدر تستعيد أو يعني تعمل استيعاب لكل المعلومات اللي انت بتدخلها دي، وإلا انت بترميهم في البحر وبتضيع وقت وبتضيع مجهود. فعشان خاطري الناس اللي متعودة انها تطبق أو تنام ساعتين، يعني والله هي كانت بتيجي درس الفيزياء تقولي أنا نايمة ساعة. ساعة دي يعني لو معلومة اتقالت كده وما اتحصلش عليها، يعني لو المدرس ما عملش عليها فوكس وركز عليها كذا مرة، المعلومة هتعدي تدخل من هنا تخرج من الناحية التانية. ليه؟ لأن أنا عقلي مش شغال بكامل قدرته انه يلقط المعلومات الصغيره ويبدا بقى يقول ده المعلومه دي، ده انا شفتها في الفلاني، ده انا مثلا كانت واقعه مني، او في السؤال في صفحه كذا انا ما قدرتش احل عشان المعلومه دي كانت واقعه مني. كل العمليات اللي بتحصل وانت بتسمع الشرح دي عايزة دماغ مصحصحة ودماغ فايقة. ازاي انت عايز من دماغك انه يجمع المعلومات دي ويجمع كل الدح اللي انت هتدحه في اخر فترة دي وانت ما بتنامش؟ فرجاء اقل عدد ساعات تناموا 5 ساعات. بلاش التهور اللي احنا بنعمله ده. احنا بنفتكر ان احنا بنعمل اوفرلود على نفسنا وبنجيب اخرنا عشان نبقى عملنا اللي علينا، وفي الفعل احنا بنضر نفسنا. هات اخرك واعمل اللي عليك بس بالطريقة الصح. بلاش ان احنا نضر نفسنا واحنا فاكرين ان احنا بننفع نفسنا. دي كانت تاني حاجة. تالت حاجة وهي برضو زي ما قلت لكم هي مترتبة عليها، النوم قبل الامتحانات. هي كانت بتروح الامتحانات برضو بما انها هي كانت متعودة انها ما بتنامش ومطبقة والقهوة وكده، كانت بتروح نايمة ساعة 2-3 اقصى حاجة. آه قابلتني في قدام اللجنة في الاحياء في اخر يوم قبل ما ندخل اللجنة، قالت لي انا نايمة نص ساعة. هو بصراحة أنا اتصدمت، يعني نص ساعة؟ أنا بكون نايمة 9 ساعات في الامتحانات، يعني أنا وقت الامتحان ده كنت بنام 9 ساعات، وهقول لكم إزاي، وكنت ببقى لميت الموضوع يعني ما تقلقوش يعني. فإنك تروح امتحان ثانوية عامة نايم، آه يعني أنا مش عارفة أقول، مش عارفة أديها كوانتم لأنها قليلة جدا. أنت إزاي يعني نص ساعة وأنت أصلا المفروض 8 ساعات تنام؟ ف وكمان يا جماعة الامتحانات محتاجة تركيز، لانها بتعصر ذهنك حرفيا. الامتحانات دي بتتعبك ذهنيا، لان قدامك 50 سؤال في 3 ساعات. ضغط نفسي من اللجنة، بقى جنبك حد بيعيط، حد بيصوت، بيبقى الموضوع ضغط نفسي. غير ال50 سؤال اللي انت عايز تفكر فيهم، حرفيا كل سؤال عندنا كان رزع. ممكن هما عدلوا النسبة دلوقتي، بس احنا ايام امتحاناتنا احنا 22 الامتحان كان فظيع. كل سؤال عايز تفكير، وكل سؤال عايز تفكر من الشرق ومن الغرب. فده يعني هي عايزه دماغ متكلفه الصراحه، وما تفهمونيش غلط، متكلفه يعني نايمه كويس، فطرانه كويس، وواخده مثلا القهوه او كده. القهوه وانت نايم تفوقك وتجيب معاك نتيجه كويسه، بس ما تطبقش ليلتها وتقوم على قهوه. هي كانت بتحل، يعني كانت بتحل ممكن، وانت بتحل تلاقي نفسك انا بحل صح وتمام، وانت فعليا بتحل غلط. او انت تقرا سؤال وانت بتقراه تمام، ده انا بقرا كذا كذا كذا، وهو في الحقيقه حاجه تانية خالص. يعني انت ممكن تفوت حرف، او اللي هو لعب بالالفاظ انت مش تاخد بالك منه، وهو ده فعلا اللي بيلعبوا عليه، لعب بالالفاظ. فعشان كده بقول لكم هو عايز دماغ متكلفه. انا كنت بعمل ايه؟ ازاي بنام 9 ساعات؟ كنت ببقى عارفه مثلا ان الماده دي قدامها سي 4 ايام، بحسب لها 3 بس. يعني انا اخر يوم ده بعمل اكنه مش موجود، لاني عارفه ان انا اكيد فيها هتزنق في حاجه وهتفضل لاخر يوم. فلو عملت كده وحسبت على التوتال هتزنق ليله الامتحان وهضطر اطبق وكده. فكنت بحسب الايام ناقصه يوم، وببدا بالحاجه اللي انا بايظه فيها او مش متاكده منها او ما راجعتهاش كويس، ببدا بيها بحيث ان انا اخلي اسهل حاجه في الاخر، بحيث لو لا قدر الله اتزنقت. حصل ده في امتحان الكيمياء كنت قبلها مش فاكره، كان تقريبا في درس في الباب الاول ما لحقتش اراجعه ونمت. لو حصل حاجه زي كده انا ببدي النوم. ليه؟ لان انا لو نمت كويس وارتحت ودماغي ارتاحت، ممكن انا لو جه سؤال عليه اتسأل فيه، يعني اقدر اجاوب من ان انا مراجعه كويس ومظبطه الدنيا طول السنه وبراجع وبحل، فممكن اقدر اراجعه تمام. انما انا لو ما نمتش ممكن اضيع اللي انا ذاكرته بقى ليلتها وطول السنه وكل ده. فانت ما تشتريش مثلا ايه حاجه صغيره انت ممكن تجيبها في سبيل انك تضيع كل حاجه. ده ابروتش خليكم بتفكروا فيه، او منهج تفكير بمعنى اصح. طيب، وفي نقطة كمان، أنا كنت داخلة الامتحانات يعني في المراجعة اللي هي قبل الامتحان دي، ببقى عاملة اللي أنا بقول لكم عليه، اللي هو مش سايبة أي دارك زونز في الموضوع. وده يعني أنا النصايح اللي بديها لكم دي بتبقى عاملة زي السلسلة كده. أنت مش هتسيب دارك زون، وهتستف ورقك وهتعمل مراجعاتك والفايلز اللي احنا اتكلمنا عليها، الحاجات اللي هي الترتيبات دي
وهتريّح نَفْسك ليالي الامتحان، هتعرف تخلّص بدري، هتعرف تنام كويس، هتعرف تأدّي أداء كويس في الامتحانات. هي عاملة زي الchain كده، فأنتم حاولوا ما توقّعوش حلقة عشان الموضوع يمشي بسلاسة وترتاحوا يعني بمعنى أصح. بس يعني هي دي ال3 حاجات اللي أنا عايزاكم تاخدوا بالكم منها دلوقتي. كنت باتكلّم مع زميلة ليكم من تقريبًا 3 أسابيع، باقول لها على الموضوع ده كده يعني بطريقة كحكاية مثلًا أو كحاجة يعني بانبّهها، يعني ما كانش قصدي حاجة، لقيتها بتقول لي: "أنا ما باعرفش أنام ليالي الامتحانات، أنا أولى وتانية عادي يعني ما بانامش وباروح مطبّقة." اوعوا تعملوا كده، الثانوية العامة غير أولى وتانية، أولى وتانية أنت ضامن إن لو السؤال ده ما عرفتوش خلاص تمام نرزعه أي حاجة ومش مشكلة، إنما لو السؤال ده ما عرفتوش كليتي، قلبي، مجموعي، فالدنيا هتبوظ وهتلاقي الامتحان كلّه باظ منك. أولى وتانية غير ثانوية عامة خالص، واللي ما كانش بيعرف يعني هي قالت لي: "أنا ما باعرفش أنام وما أعرفش إيه وكده وما بتضبطش معايا أو بابقى مقلّقة أو ما بانامش الساعات الكفاية ليلة الامتحان." اللي ما بيعملش كده أو اللي ما بيعرفش ينام خُد منوِّم حسب الدكتور ما يقول لك، يعني روح لدكتور خلّيه يوصف لك منوِّم، في أنواع منوِّمات بتبقى بت لمّا أنت بتقوم ما بتبقاش مدروخ، لإن معظم المنوِّمات بتبقى كده، بتبقى تقوم مدروخ، لأ، في منوِّمات بناخدها مثلًا لو حد عنده امتحان مهم في زمالة أو كده وقلقان، بياخدها بالليل وبيصحى تمام وفايق والدنيا تمام معاه. فده نصيحة يعني اللي ما بيعرفش ينام أو كده. ونصيحة مني برضه بعد العيد عوّدوا نفسكم على نظام إن أنا باقوم الصبح، يعني أنا كنت بانام يعني في الامتحانات، كنت بانام من 10، 11 وأقوم الساعة 6. ما كنتش باقوم الفجر أراجع وكده لأ، أنا تمام كنت بابقى مراجعة مش مشكلة يعني، ما تقومش أوي كده الصبح أوي عشان إيه، على بال ما تيجي لجنتك الساعة 09:00 فالدنيا هتبوظ، هتلاقي نفسك ممكن عايز تنام أو كده، فما تقومش قبلها بكتير أوي. قوم الفترة اللي تدّيك إنك تشرب قهوتك وتفطر وممكن لو عايز تبُص على حاجة سريعة كده وتروح لجنتك مش متأخّر، عشان إيه، الدربكة وكده يبقى في تفتيش وهكذا. ربنا يعينكم وأكيد، أكيد يعني اللي بيتعب هيلاقي، وهاتوا آخركم بس بالطريقة الصح. ربنا يوفقكم، ولو حد عايز أي حاجة يبعت لي.